التاريخية صار 9 دورات من الأخوة العرب انتهت. وبشكل عام النضال الموجود ضد العدوان إذا كان داعش ولا غيره، اليبقى حاربت وراح تحارب ضد كل شيء يوقف ضد الأخوة اللي زرعها المفاهيم الخاطئة. خيانة ولا يبكى ولا يبجى، يعني انتم كلهم اخواني. وهذا الدورة على دورة اسم شهيد فرهاد، وهاي فرهاد قدامكم. فرهاد ما راح، فرهاد مو بس اللي الي، فرهاد لكل الناس. وانا بتمناكم يعني توفيق، يعني انتم تحاربوا حرب كويسة، مو والله اذا حمل هذا الحمل حمل ثقيل، اذا واحد ما يقدر يقول والله ما اقدر خليه يروحون على البيت، ما عليه شيء. طلع عليكم وطلع حواليكم اللي بين الاربع الحيطان صاروا 15 سنة. ليش؟ هذا مو بشر، هذا ما عنده اهل، هذا عنده كل شيء. وبتمنى كون انتم كلياكم يعني اخوه، ونحن نريد التوفيق ان يشيلوا هالظلم اللي علينا، خلي يروحون هون، اللي يريدون هون بكره يريدون غيرنا. اذا يريدون سوريا هداك سوريا خليه يروح حارب سوريا. ونحن من مداكم يعني توفيق وبخير وسلامه، والله يعطيكم العافية، والله يوفقكم، والله يحميكم. على أساس على أساس نظام مجتمعي ديمقراطي، نظام مجتمعي ديمقراطي، وحرية الجنس، وحرية الجنس، ومن أجل سوريا ديمقراطية، ومن أجل سوريا ديمقراطية، وكردستان حرة، وكردستان حرة، وعلى أساس وعلى أساس أن أحمي مجتمع، أن أحمي مجتمع أخلاقي سياسي، أخلاقي سياسي، بدون أن نفرق، بدون أن نفرق بين الدين واللغة، بين الدين واللغة. شربن راست آماده بن، راست آماده بن، خبات خوش. روناهي، احنا روناهي. عبودي.